السلام عليكم DZ Gamers، j'espère راكم ملاح اليوم. Donc dernièrement درت un trade ما بين le compte Battle.net تاعي تاع اللي فيه Overwatch مع compte Origin اللي فيه Battlefield 1، هذا اللي راني نلعب به déjà، parce que le compte اللي لعب به هذاك الخطره اللي فات Battlefield كان juste un compte مكراكي لعب به Battlefield 1 sur PC، mais enfin دروك رانا جبناها. غادي نلعبوا في la map جديده اللي يسموها The Giant Shadow، هاي Giant Shadow، team deathmatch ب sniper، et نشوفوا زعما واش غادي نديرو فيها دروك. Donc غادي نستناو. ثاني حاجه واحده برك، c'est que la qualité تاع la vidéo غادي نديرها في ال ultra، voilà شوفوا plus de détails، راك فاهم. ايه بسم الله بسم الله بسم الله. طيب حطونا. Donc شوفوا زعما la différence في la qualité، ما كاينش زعما à part que bon شويه برك. هاي move move. هاري هاري هاري. The enemies have struck first. مسكين مسكين. هاها حلو. Yeah bitch. Get the fuck down. Woo! انا في زوج. Our side is in اوه لا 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 خطير. No، شحال كنا جي، no، كنت جايبها غاية. هي هنايا ال moment اللي والله هذيك تلكته الدجاجة دامت. اوصل. ووو. لازم ما قتليش. اوه دريت سموك. هي The scout, you see it? اوه ليك راه 6 HP. There's a shock trooper. Yes. We have almost won. Oh, whoa, whoa. Easy. The enemies have struck first. اها. The enemy is in the lead. Fuck! Enemy team is in the lead. Oh my god. ما فهمتش علاش زعما تيري كاع كيما هكا ما... سبحان الله شحال صامت هذا البغل هذا. كاين غير انا هذا من راني تما كاع هناك. اوه وات ذا خلعني يمكن. Alright, let's go. يضربني دروك. Our side is in the lead. Let's hope we find that. سير مهرب سير مهرب. هاي هاي مازال ثم ياه toujours هنا يا رمك. هيا هيا ما تسمعش الحلوف ما تسمعش. واحدين Ooh, get no scope, bitch! Get no scope! Haha. Yeah, nigga! What? ولا عبدتين ولدي. Thanks. Alors شوفوا برك كيفاش راهم يبانوا les caractères دروك. كاينه une petite différence ما بين la version تاع normale وتاع voilà voilà. ها الاول en fait لنا واحد. صح راه بعيد عليا هذاك الكلب هذاك من عند والدين والديه كاع. معليش دوك نروحوا له غادي بونك العاله. Donc كيما كنت remarquer كاينه une différence ما بين تلعب normal وما بين moyenne qualité moyenne وما بين la qualité تاع. Holy shit. Chez eux. Yes. Headshot. Headshot واحدة أخرى. أوه. Fuck. Donc كلب يو. Dikkat edin! Düşman gözcüsü görüldü. Yes قتلناه. Wow. اسمح لي mais le jeu شباب. Surtout كيما كنتو تشوفوا ما كانش même la carte graphique, la RX 460, je pense que c'est la meilleure. We have almost اوه كيف جبته؟ What the fuck? والله لا قتلناه. انا رايح لحد ساعة. هرب. ايوه هذه. ايوه. What? No. How come he's not dead yet? ايوه. نوضني نوضني no ما ينجمش ينوضني الكلب. معليش. هاي شوف الخف نديرو هنايا. هذا نديرو deploy. ايوه نلهو بيهم هذوك الكلاب كاع راهم. Bakın bir Sıhhiyeci. What the fuck? ايوه. نروح نعسو ثاني من الجهة الأخرى parce que ça dépend يكون. What do we have? صيدهم قاعد هيك كيف؟ Bir gözcü. Onu gördünüz mü? Yes, we did it. Donc كي تشوفوا كاع les détails تاع les maps كي تشوفها في la qualité ultra تشوف كلش. Donc الحاجه المليحه ثاني كي كاين الشات هنا ما كاينش هذيك العفسه في la PS4. اي حاجه واحده برك, une petite surprise, c'est que راني بعت la PS4 parce que راني نحوس باش نجيب la PS4 Pro ولا même la PS4 اخرى, PS4 Pro ou bien la PS4 Slim ان شاء الله يا ربي في قريب العاجل. Alors نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. Merci beaucoup DZ Gamer على اللي تفرجتونا هاد la vidéo. اللي بغى يلعب معنا في Battlefield في ال Origin مرحبا به في DZ Gamer 1, normal DZ Gamer 1. اي مرحبا بكم، نروح نلعبوا ان شاء الله كاع في رحبه. نتلاقاو في فيديو الجاي ان شاء الله. Merci beaucoup والسلام عليكم. Yeah!